ابن ادم يكتله الحكي ما يقدر يعبره. اي والله. والهذا بالمشرحه يبدون من صدره. الله. ولكم صخرة صخرة على قلب الحكي يشرينا، ماكو نبوي يميل الصخر، ونفس الوجع نفسه، ولا بيك حظ وتحن لا بي حظ انسى. اي والله. البارحة تذكرت كل لحظة بيها سوء، وكبران كان سنة من البارحة لهسه، معقولة 10 عمر ماخذها للونسة، معقولة 10 عمر ماخذها للونسة، وللعشرة ما له خلق، بوجهي بمذلة كنت مرسالك الشمرة، كان زاد بالمعركة يشمرونه للأسرة.